واستغفره وتوسلا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وسميع قدير ونشهد ان محمدا عبده ورسوله مخاطبا نحن نزلنا عليك القران تنزيلا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم انك حميد مجيد.